الدرس التاسع: الحروف العربية. دال دال دال. يوجد في اللغة العربية شكلان لحرف الدال. الشكل الأول لحرف الدال يكتب بهذا الشكل، ويمكن أن يأتي في أول الكلمة. مثال: دم، د د دم، دم. نلاحظ أن هذا الشكل لا يمكن أن يتصل مع الحرف الذي بعده، ويمكن أن يأتي هذا الشكل في وسط الكلمة. مثال: معادن، معادن، معادن. نلاحظ أن هذا الشكل لم يتصل بالحرف الذي قبله وبالحرف الذي بعده، ويمكن أن يأتي هذا الشكل في نهاية الكلمة. مثال: صياد، صياد، صياد. نلاحظ أن هذا الشكل لم يتصل بالحرف الذي قبله. الشكل الثاني لحرف الدال يكتب بهذا الشكل. هذا الشكل يأتي في وسط الكلمة وفي نهاية الكلمة فقط، ولا يمكن أن يأتي في أول الكلمة. مثال: مدرسة، مدرسة، مدرسة. نلاحظ أن هذا الشكل اتصل مع الحرف الذي قبله، ونلاحظ أن هذا الشكل لم يتصل مع الحرف الذي بعده، ويمكن أن يأتي هذا الشكل في نهاية الكلمة. مثال: يد، يد، يد. نلاحظ أن هذا الشكل اتصل مع الحرف الذي قبله. تذكر معي أن الشكل الأول لحرف الدال يأتي في أول الكلمة وفي وسط الكلمة وفي نهاية الكلمة، ولا يمكن أن يتصل مع الحرف الذي قبله والحرف الذي بعده. وأن الشكل الثاني لحرف الدال يأتي في وسط الكلمة وفي نهاية الكلمة فقط، ولا يمكن أن يأتي في أول الكلمة، ويمكن أن يتصل مع الحرف الذي قبله فقط، ولا يمكن أن يتصل مع الحرف الذي بعده. نلاحظ أن حرف الدال في كلا الشكلين لا يمكن أن يتصل مع الحرف الذي بعده. الآن سوف نتعرف على طريقة كتابة حرف الدال. يكتب حرف الدال بهذا الشكل. هذا كل شيء، أراكم في الدرس القادم. طاب يومكم وشكرا للمشاهدة.